السلام البنات، نتمنى تكونوا بخير. رجعت معكم اليوم باش ندير لكم فيديو. اسمحوا لي الصوت نتاعي، mais راه دوزت واحد الليلة الله اللي عام بها، يعني كرفصني تاجر سنان، mais كرفصني بزاف بزاف. donc غادي نبدا بهاد الكسوة هادي اللي نتاع SheInside. donc هاد الكسوة هادي ب matière، الفوق نتاعها مشبك بهاد الطريقة هادي وفيه داك الشجيرات، والتحت نتاعها صايه crayon بهاد الطريقة هادي. هي كسوه زوينة بزاف بزاف. انا خديت la taille L و normalement تندير انا la taille S، يعني نتوما كنتو ديروا la taille S خذوا اما la taille L اما la taille M. M حتى هي غادي تجيكم زوينة. donc الكسوة نتاع الفوق نتاعها داير بحال هكا، هو التحت نتاعها داير بحال هكا، ما قصيراش زعما نازله على الركبة. كسوه زوينة تتبين لكم les formes تاع الجسم تاعكم بطريقة اللي هي classe واللي هي زوينة بزاف. وخديت هاد الكسوة هادي كحلة. donc هادي moins sophistiquée par rapport à l'autre. كما تشوفوا معايا خديت la taille M، oui خديت la taille L، وكنت كنت كون هيك خديت la taille M، لحقاش جات شي شوية بحال شي شوية واسعة، خاصة هي تجي شي شوية مسنتريه من المهم شي شوية غادي خاصها تجي مسنتريه. donc ديك الكسوة الاولى وديك الكسوة الثانية. ensuite عند ScienceDirect خديت هاد الكسوة هادي. franchement انا ScienceDirect انا قلت غادي يكونوا حويجات كيما الاخرين، داكشي ما جوينش بزاف، ولكن هاد الكسوة هادي غزاله بزاف بزاف. la matière نتاعها زوينة، franchement de très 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 bonne qualité. la qualité نتاعها اش نقول لك تحت Zara، voilà هادشي اللي غادي نقول. ورخيصه بزاف، يمكن ديك 12 اورو، 12 oui 12 اورو. و toujours عند ScienceDirect خديت هاد la pochette. déjà انا خديت des pochettes، بوشيطه في ال turquoise، بوشيطه في البيج عند Dresslink ودريسين، وما لقيتش هاد ال rosé هذا، ولقيتو انايا عند ScienceDirect. قلت غادي ناخذو لحقاش زوين اللي فصل نتاع الربيع. وخديت الكحل، normalement ما كاينين فيها غير 4 نتاع الالوان. وخديت هاد ال sac هذا، sac fleuri. هاد ال sac هذا شفتو انايا عند واحد اليوتيوبوز مغربية، درت تاهي شرات الحوايج من bon sur plusieurs sites، وهاد ال sac شفتو عندها وعجبني، ولكن انا حيت وصلت به ما عجبنيش بزاف. donc هاد la pochette هادي pochette enveloppe بيضاء، شحال هادي تنقلب على une pochette enveloppe في الابيض، تجي زوينة très très classe، ما تجي ولا شي حوايج اللي هما تيكونوا طلصاره، غادي تجي زوينة شي restaurant. وخديت هاد ال collier هذا، كنت بغيت نشريه عند Zara، وكان قلت بلاتي، كان الثمن تاعو غالي، وقلت بلاتي مرة بلاتي مرة كنت نقول بلاتي هاد المرة بلاتي هاد المرة، حتى مشى ما بقاش. donc لقيتو انا عند ScienceDirect. donc هاد ال salopette هذا اللي خديتو انايا من واحد السي سميتها Walk Trendy. donc ال salopette غزال، la matière franchement rien à dire، la qualité نتاع Zara عاوتاني. غير هاد ال site هادي تتبيع الحوايج شي شوية غاليين شي شوية. donc هاد ال salopette هذا تيتباع ب 30 اورو، قول لك 6000 ريال. المهم غاليين على داكشي اللي وريت لكم من قبل، mais زوين تلبسيه مع سبرديلات، تلبسيه مع صباط talon، franchement classe زوين. donc عند Sammydress خديت des boucles d'oreilles هادو في الخضر اللي هما زوينين بزاف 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 بزاف، عجبوني بزاف بزاف. وخديت وحدين اخرين في الزرق كما تشوفوا معايا، زوينين بزاف بزاف بزاف، تلبسيهم في النهار وتلبسيهم حتى في الليل، ولكن انا غادي نلبسهم غير في الليل. وخديت هادو اللي تلبسوا في النهار اللي هما زوينين عاوتاني. franchement la qualité ما جاتني حتى حاجة اللي هي شي حجيره محيده ولا شي حاجة، داكشي جاني زعما ما شي حتى حاجة ما مهرساش، من غير وحده ما وريتهاش كاع. وهاد ال boucles d'oreilles اللي هما classe اللي هما زوينين، وهادو شي شوية غاليين mais bon زوينين، هما تيتباعوا بديك 6 اورو، المهم قولي ديك 80 درهم، mais franchement زوينين بزاف بزاف. لعب معكم شي شوية. donc كاينين هادو اللي هما عاوتاني franchement زوينين، تلبسوا في النهار تلبسوا في الليل، صغيورين بزاف. وعند واحد ال site سميتها Lovely Wholesale خديت هاد الفيستا هادي. donc هاد الفيستا هادي ولاو هما اللي ولاو في la mode هاد الساعة هادي، ولا خديت la taille L، la taille L، ولكن عاوتاني اش نقول لكم جاتني شي شوية مزيره كما تشوفوا معايا، هي ما مزيراش، ولكن هاد النوع نتاع الفيستات هادو تيتلبسوه هما شي شوية عراض. خديت هاد الفيستا هادي، فيستا عادية، فيستا décontractée، تلبسيها مع الجين ولا سروال sous-vêtements ولا كيما بغيتي، pantacourt. Donc هادي الفصل نتاع الشتاء، وخديت هذا التريكو هذا اللي زوين بزاف بزاف بزاف، عجبني. تريكو عادي ولكن تيعطيك واحد الحاجه، تيزيد لك واحد الحاجه، سبحان الله العظيم زوين. Donc مشبك من اللور بحال هاد الطريقة هادي، زعما شي حاجة اللي هي originale ما يمكنناش نلقاو في اي بلاصه، وتلبسيه غير مع الجين والسبرديله وهانتي واجده. هاد التريكو هذا من لاليلو. Donc déjà انا صبنتو وشفت بان الكتبات تيتحيدوا. Donc franchement voilà، حيت تشري حاجة والكتبات تيتحيدوا، يعني من بين بزاف التصبيرات غادي يمشيو الكتبات. Donc هاد التريكو هذا من دريس غال. Donc déjà في l'image تيبان زوين بزاف، ولكن المهم ما بيش وصافي، ما بيش. Voilà الا بغيتي تقديو راه ما بيش. Donc خديت هذا الاشاق هذا اللي هو قلت بلاتي نجربو، خديتو رخيص بزاف بزاف بزاف، يمكن شي 10 دراهم ولا même pas 10 دراهم. هاد les écharpes تيعجبوني نديرهم انايا في الفصل نتاع الربيع. Donc voilà الفيديو نتاعي راه تكمل. Donc هادو هما الحويجات اللي خديت. Donc كاينين الحويجات اللي هما جاوني زوينين، كاينين الحويجات اللي هما شي شويه، كاينين شي حويجات اللي matière انايا ما عجبتنيش فيهم بزاف. Mais bon، en général عجبني ال salopette، عجبني les boucles d'oreilles، عجبني الكسوة الحمراء، الكسوة الكحله شي شوية ما عجبتنيش بزاف، لحقاش la matière نتاعها شي شوية ماشي بحال الحمراء. Les pochettes كلهم زوينين، les bijoux كلهم زوينين، الكسوة نتاع السي نتاع البيض والكحل نتاع السي ان حتى هي زوينه. Donc voilà، نتمنى هذا الفيديو هذا ينال اعجابكم. مرحبا بالاقتراحات نتاعكم، الا عندكم اي اسئلة خليهم ليا en bas في la barre d'informations، non مش من la barre d'informations، في les commentaires. انايا مقلوبه. Donc كما تنقول ديما، اعتني بنفسك وكوني الاجمل. نهاركم سعيد البنات، السلام عليكم.